بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحاضرة Pharmacology of Respiratory System. The main symptoms of respiratory disease are cough, dyspnea, nasal congestion. The cough is defense mechanism of the respiratory system response to any irritant materials or microorganisms. يعني المريض من يجي عنده كف ما أقدر أقول هذا مريض بالسعال، لأنه هو ميكانيكية دفاعية تستخدمها الجسم وبالأخص تستخدمها اللنج حتى تتخلص من any irritant materials or microorganisms. Any or more respiratory disease associated with the cough. يعني أنا من أسمع مريض وأسمع شخص عنده كف راح يجي ببالي على الأغلب إنه هذا عنده respiratory disease. The treatment of the cough. قبل ما أعرف العلاج أو أوصف علاج مريض لازم أخلي بالي نقطتين رئيسيتان مهمات جدا. النقطة الأولى لازم أعرف ال underlying causes of the cough، والنقطة الثانية لازم أعرف what type of the cough، هل هو dry or protective cough. وراح أقول لكم ليش أنا لازم أعرفهم. الأول شغلة ال underlying causes لازم أعرفها، لأنه أنا مو كل كاف لازم أوقفها. especially bacteria infection should not suppress the cough. يعني من الخطأ إنه مريض جاي عنده bacteria infection وأنا أعطيه علاج وقف الكف، أدخل المريض بحالة أسوأ من الكف. يمكن أصير عند المريض شغلتين، إنه أنا لأنه الكف مثل ما قلنا هي ديفنس ميكانيزم يسوي اكسكريشن للمايكرو أورجانيزم للبكتيريا وتطلعها خارج الجسم عن طريق الأورال. فهنا أنا من أجيب وأوقف الكف عند هذا المريض إيش راح أسوي؟ ما راح أسوي اكسكريشن، راح أمنع الاكسكريشن للمايكرو أورجانيزم، وراح يبقى هذه البكتيريا إنه يسوي مالتيبليكيشن وتصير لها جروث داخل الجسم باللانج. من يصير لها جروث باللانج إيش راح تنتقل؟ يمكن يصير سبريد عن طريق البلاد وتروح للجسم وتسبب لي سبتسيميا. ومن يصير عندي سبتسيميا راح يؤدي إلى سبتيك شوك، والسبتيك شوك يؤدي إلى ملتي أورجان فيلر، والملتي أورجان فيلر راح يؤدي إلى ديث. يعني دخلت المريض من كف إلى ديث. ليش؟ لأن أنا ما عرفت ال underlying causes of disease. أو إنه أنا أحتاج هنا يمكن ما يضرني المايكرو أورجانيزم، بس إيش راح أسوي؟ إنه الكف هم راح يسوي excretion للسبيوتم، فأنا من أوقف الكف معناها إنه ما راح يصير عملية excretion للسبيوتم، ما يصير عملية clear of the lung والبرونكاي. فهذا يصير accumulation of the sputum in the bronchi، والسبيوتم is important media to bacterial growth. فراح تنمو هذه البكتيريا بهذا الوسط الحلو المرتب اللي أنا سويته إلها، وراح تتكاثر داخله وتؤدي إلى برونكايتس، وراح يؤدي إلى كرونيك برونكايتس. لهذا السبب لازم أعرف الأنترلاين كوسز، لأنه مو كل كف يصير لها سبريسز. الشغلة الثانية لازم أعرف what type of the كف، وهذا أعرفه من خلال الهيستوري of the patient. إنه أنا من المريض أسأله بالهيستوري عنده كف، أو مريض يجي للعيادة راح يقول أنا عندي كف، لازم أسأله إنه هو dry كف يعني without sputum or protective كف without sputum. ليش لازم أسأل؟ لأن أنا الدراي كف من أعرف إنه هذا المريض عنده دراي كف يعني هو ما عنده سبيوتم، يعني أنا ما أحتاج أسوي كلير للسبيوتم لله، فراح أعطي العلاج يوقف الكف ريفلكس. بس بحالة إنه المريض عنده بروتكتيف كف
فهنا المريض عنده سبيوتم، فأنا أحتاج إنه أسوي كلير للسبيوتم. يعني معناه أنا هنا ما يصير، أو من الخطأ، يعني من الخطأ جدا إنه أوقف عند الكاف ريفلكس، لأن راح أسوي accumulation للسبيوتم، وراح يصير عند المريض برونكايتس، أو يصير infection of the lung، يعني أي infection. هسه راح نرجع عن التريتمنت اوف ذا كف. بعد ما عرفنا النقطتين المهمات الرئيسيتين لازم أعرفهم قبل العلاج. النقطة الأولى: you must exclude any drug used by the patient which causing cough like angiotensin II converting enzyme inhibitor. الكف مرات يمكن مو نتيجة disease باللنج، لا، مرات يمكن إنه المريض ماخذ علاج هو يسبب له كف. دائما أفكر بأبسط الأشياء، بعدين أفكر بالأشياء اللي يمكن تكون صعبة. يعني المريض من خلال إنه أنا أخذ الهيستوري مالت المريض، من أخذ دراج هيستوري، وأخذ إنه هو عنده جاي مريض عنده كف، فش راح أفكر؟ أشوف أنواع العلاجات اللي ما أخذها، وأشوف يمكن أكو علاج معين يسبب لي كف. إذا لقيت إنه أكو علاج هو اللي يسبب كف، راح أقول للمريض وقف هذا العلاج وراح لا تأخذه بعد، وأسوي له أوقف هذا العلاج. أو يمكن الكف مثلا مريض يشتغل في مكان معين، يتعرض إلى مواد غبار، يتعرض إلى مواد مثلا تسبب لي كف. أوكي، فهنا أنا أقول للمريض ابتعد عن هذا المكان لأن هو جاي يسبب له كف. من خلال الجود هيستوري أوف بيشنت راح أعرف، من خلال أعرف الكيوبيشن أوف بيشنت، وأعرف إنه عنده كف، فأعرف إنه هذا الكف جاي نتيجة من المكان العمل مالته، فمو كل كف يعني ديزيز. النقطة الثانية أن الكف reflex is by both afferent and efferent nerve involving the central and peripheral nervous system as well as the smooth muscles of the bronchiectasis. مهم نعرف أن الميكانيزم أوف كف عندنا two receptors of the cuff: central cuff receptor in medulla oblongata، وعندنا peripheral اللي موجود بالفارنكس باللارن اللي اسمه ستراتيج كف، موجود بالفارنكس باللارنكس، موجود بالبرونكايتري. الميكانيزم شلون راح تصير؟ راح يجي المايكرو اورجانيزم او يجي الريتينت ماتيريالز اللي هو البولين، حبوب اللقاح او مادة غبار، راح تروح ترتبط بالريسبتور الموجود بالبريفرال. هذا الريسبتور راح يتحسس، راح يرسل امبلس للسنترال ريسبتور الموجود بالميديلا اوبلونجاتا، جاها انطيني ريفلكس من عند الكف حتى اسوي سكريشن لهذه المادة، فراح يجي افرنت من السنترال للبريفرال وراح يصير عندي كف. يعني انا استخدم علاج يمكن اسوي بلوك تو ذا ريسبتور واوقف الكف. useful physiological mechanism مثل ما قلنا انه ميكانيكية دفاعية that serve to the clear respiratory tract of the foreign materials and excess secretion. It should not be suppressed indiscriminately. However, a cough at time may not severe any useful physiological purpose and could therefore be pathological. A protective cough should not مثل ما قلنا ما يصير أوقف suppresses. ليش؟ لأن أنا أحتاج إلى أنه أتخلص من السبيوتم وأسوي كلير. الدراج أوف ذا كاف، بعد ما سألت المريض أنت عندك دراي لبروتكتيف كاف، إذا المريض عنده دراي كاف فراح أستخدم العلاجات اللي أنتي تيوزفل دراج. الأنتي تيوزفل دراج الميكانيكية مالتهم راح تشتغل سنترالي من خلال إنه تروح وتسوي بلوك للسنترال ريسبتور أوف ذا كاف بالميديلا أوبلونجاتا، تسوي له بلوك. يعني الامبلس من تجي من البريفرال ريسبتور تروح للسنترال ريسبتور، السنترال ما راح يقرأ هذه الامبلس شنو، وما راح يعطيني ريفلكس. ومن هذه العلاجات هي الاوبيويد والاوبيويد ديريفيتيف. الاوبيويد راح تشمل الكوداين، فلوكوداين، هيدروكودون، مورفين. والاوبيويد ديريفيتيف هي الديكسترا ميثورفان، ليفو بروبوزيفان، ونيزوكابي. نو نيكروتينج البنزو نيتيت first generation antihistamine example دايفينيلارمين. طبعا الفرق ما بين الفيرست جنريشن، الفيرست راح والسكند، الفيرست اتها sedative effect والسكند نو sedative effect. وانتي كونرجيك اكشن crossing the blood brain barrier، هذا شو وقت استخدمه اذا المريض كان دراي. اذا المريض لا
عنده بروتكتيف كف، فهنا ايش راح استخدم يا علاج يشتغل كميوكوكاينيتيك، يعني الميكانيزم اوف اكشن على الميوكس السبيوتم. اما من خلال الاكس بكتورنت اللي هو معناها من خلال اكس يعني excretion of the sputum make cough more protective by losing and liquefying bronchial secretion. يعني راح يكون السبيوتم، راح يخلي السبيوتم يكون less viscosity، وراح تكون easy excretion out flow of the sputum. reflexively acting مثل الإيباكانيا اللي هو عرق الذهب والأمونيوم كلورايد والبوتاسيوم أيودات. directly acting اللي هو جاينفنسين هو الميكانيزم مالته of not clear but لكن ثابت إنه هذا الميكانيزم هو يروح يسوي stimulation للفيغاس ريسبتورات اللي موجود الفيغاس، أو يسوي stimulation للفيغاس الموجود بالجاسترا، ومن يسوي لها stimulation راح يسوي stimulation للباراسمباثيتك، فراح الباراسمباثيك راح تنطينا excretion يكون less viscosity، وراح يصير له ويكون thinner، وراح يكون easily excretion out flow of the sputum. ومن هو الجايفنسين. الميوكولايتيك من اسمه هو ميوكو لايتيك، يعني هنا الميوكو يعني لايتيك معناها يحلل الميوكس، راح يسوي break down thick mucus making it thinner and easier to the cough out. slept disulfide. السبيوتم هو عبارة عن ماكو بروتين يكون مرتبط بواسط آصرة اللي هو disulfide و present in the و reduce its viscosity. فهذه العلاجات هي الأسيتايل سيستين والكاربوسيستين والميثيل سيستين، منتهيات مجموعة سيستين يحتوون على سلفا إريال جروب. هذه السلفا إريال جروب تيجي وتسوي بريك داون للدايسلفاباوند الموجودة اللي تربط المايكرو بروتين، فهنا راح يسوي بريك داون للسبيوتم، وراح يكون ثينر ويكون ليسز فيسكوسيتي، وراح يكون يسوي سهولة يصير الاكسكريشن اوت فلو اوف ذا لانج. الديمولسنت هو الملطف، ليكورس هو عرق السوس، جليسرين ولوزنج. they provide relief to the throat, promote salivation and inhibition impulse from inflammation. هنا هذه العلاجات شلون تشتغل ملطفات؟ احنا مو قلنا عندنا بريفرال ريسبتر، هذا البريفرال ريسبتر فهذا العلاج ايش راح يجي يسوي فد مادة غشائية على هذه الريسبتر، يعني من تيجي الاريتينت ماتيريالز او يجي مايكرو اورجانيزم يرتبط بهذا الريسبتر ما راح يقدر، لان اكو مادة مقطية هذه الريسبترات، فمن راح تغطيها فما راح اكو امبلس او ماكو سيجنال راح تنتقل من البريفرال ريسبتر وتروح للسنترال ريسبتر حتى انه هي تعطيني الرفلكس. فهنا انا شنو يعني انا عندي الميكانيزم يا اما سنترال انه انا من اوقف السنترال ريسبتر اسوي له بلوك بحيث ما يقرا هذا الامبلس، او انا لا من البدايه اوقف الامبلس وما اخلي الامبلس تروح للسنترال، اوقف الريسبتر من خلال الاوبيويد واوقف بالبريفرال من خلال انطي علاج الديمولسنت. يعني لازم اخلي بالي انه انا الاوبيويد علاجات الاوبيويد وعلاج الديمولسنت ما يصير استخدمهم بحالة المريض عنده بروتكتيف كف، استخدم فقط بحالة الدراي كف. يعني من الخطأ جدا مريض عنده بروتكتيف وتنطيه علاج دراي كف، من الخطأ جدا، فأتمنى تنتبهون على هذه الملاحظة، وشكرا جزيلا لكم.